لكل من ضمن متابعة برنامج إكسبو هذا الصباح. نعود من جديد إلى جناحنا لليوم، جناح دولة السويد، وحول نمو وقوة اقتصادها. ينضم إلينا في استوديو إكسبو هذا الصباح المحلل الاقتصادي ومؤسس شركة فاري للاستشارات المالية السيد جوني كولين. أهلا وسهلا بك. بداية سيد جوني، تحدثنا عن نقاط قوة الاقتصاد السويدي. Swedish economy. The Swedish economy is الاقتصاد an open, liberal السويدي and طبعا competitive اقتصاد market. مفتوح حر، هو اقتصاد السوق، وتقليديا يعتمد على الموارد الطبيعية المتوافرة في السويد. لديها الأخشاب ومنتجات الأخشاب بشكل عام، وأيضا هنالك ما لقيناه خلال العقد الماضي توجه نحو صناعات عالية التكنولوجيا، وتعتمد السويد على الصادرات. تقريبا 50% من الناتج المحلي الإجمالي يتأتى من الصادرات. سيد كولين، لو تحدثنا أكثر، ما هي التحديات التي تواجه الاقتصاد السويدي في هذه المرحلة؟ هنالك الكثير من التغيرات التكنولوجية التي تحدث في العالم اليوم، وهذا التغير بطبيعته يتطلب المزيد من طبعا الموظفين بمهارات مختلفة عما كان موجودا في السابق. عملية الرقمنة، التحول. طبعا السويد لديها أيضا عدد كبير من اللاجئين الذين استقبلتهم خلال السنوات الماضية، وطبعا معظمهم لديهم مهارات متدنية من حيث مجالات العمل التي يستطيعون العمل بها، وتطلب ذلك الكثير من الجهود في شكل دورات تدريبية، وأيضا جهود أخرى تتعلق ببرامج تعليمية من أجل رفع سوية مهارات الموظفين الذين يستطيعون بعدها أن يدخلوا مجال هذا الاقتصاد عالي التقانة. طبعا يرتبط ذلك أيضا بمجالات أخرى في الاقتصاد، منها التعليم والاندماج، من أجل يكون هنالك اندماج وتكامل فيما هو موجود في المجتمع السويدي، وهذا تحدي. التحدي الثاني هو مخاطرة المناخ. طبعا نحن نهتم جدا بموضوع هذه المشكلة العالمية التي تتعلق بالمناخ. المناخ هو واحد من التحديات الرئيسة، وهو سؤال أيضا يطرح مهم أن نتشاركه مع سكان السويد، وكان موضوع مهم في الانتخابات الأخيرة في السويد. طبعا هذا يرتبط أيضا بالتحدي الأول، فإذا استمرت البلد في الاستثمار في التكنولوجيا الجديدة من أجل أن تحل مشكلات المناخ، ذلك يمكن أن يخلق المزيد من فرص العمل. سيد جوني، لو نتحدث عن السويد نفسها، رفعت نسبة نمو اقتصادها لهذا العام، ما هي دوافع ذلك وسبب رفعها لنسبة نمو اقتصادها للعام الحالي؟ معهد البحوث الاقتصادية الوطني رفع من توقعات النمو عن ما كان عليه قبل العام 2021، كانت 2.7%. طبعا هنالك توقعات بالنسبة للسويد بأن هنالك نمو أفضل في السنة القادمة وهذه سنة حتى. الأمر الأساس الذي دفع إلى هذا الرفع هي حقيقة أن الكثير من إجراءات التباعد الاجتماعي التي كانت موجودة في بداية هذا العام قد عادت الآن إلى طبيعتها. يعني بعض القيود رفعت التي كانت موجودة في السويد فيما يتعلق بمثلا عدد الأشخاص المسموح لهم بالتواجد في مطاعم أو في فنادق. هذا كله أثر على الاقتصاد. الآن نعود بشكل طبيعي إلى الحياة الطبيعية العادية، فلدينا نظرة مستقبلية أكثر إيجابية كمستهلكين، وأيضا على مستوى الاقتصاد ونمو أكبر في قاعدة المستثمرين. هذه طبعا واحدة من الأسباب التي يمكن أن نشرح بها رفع توقعاتنا بالنسبة للاقتصاد. أيضا على المستوى العالمي ككل الأشخاص يعادوا للقيام بالنشاطات والفعاليات، الأمر الذي يدفع مزيدا الطلب بشكل عالمي على أشياء تصدرها السويد. التحدي
التحدي الموجود مثلا بالنسبة للتنبؤ بشأن الاقتصاد. هنالك مشكلة في سلسلة التوريد، فطبعا السويد هي دولة مصدرة وتستورد أحيانا بعض السلع، فهذا طبعا يؤثر قليلا على توقعات بالنسبة للنمو. هنالك رغبة بالإيفاء بالطلب العالمي مما هو موجود لدينا في السويد، ونريد أن نحسن صناعتنا للمنتجات. طيب سيد كولين، نريد أن نعرف منك تفاصيل أكثر عن كيف استطاعت السويد أن تتخطى جائحة كورونا؟ أنا لست خبيرا بالقطاع الصحي. I mean economically. نعم، كما قلت لست خبيرا صحيا، ولكن من ناحية الاقتصاد طبعا الحكومة في السويد أطلقت أو أسست لمفوضية مستقلة في السنة الماضية في يونيو، وقدمت هذه المفوضية تقرير، أول تقرير نشر في الربع الرابع من العام 2020، والثاني سيأتي مع نهاية هذا الشهر. إذن هو تقرير لتقييم ما الذي حدث، ما الذي لم يسر على خير ما يرام وفق ما خطط له. هنالك دراسات عديدة لنواحي مختلفة، وبالتالي سنتعامل مع مخرجات التقرير. نعم سيد جون، نتحدث معك عن الاقتصاد السويدي. شاهدنا جناح دولة السويد وهو يركز على الطبيعة والغابات، مستوحى من طبيعة وغابات السويد. لو نتحدث عن أهم القطاعات التي تركز عليها دولة السويد اقتصاديا للمستقبل القريب. فكرة الجناح السويدي هو الابتكار والطبيعة، وطبعا نريد أن نجمع بين التراث والمصادر الطبيعية. قلنا بأن لدينا خشب كمصدر رئيس في السويد ومنتجات تتعلق بهذا المورد، وأيضا موضوع الابتكارات والتطوير. أعتقد بأن ذلك سيدفع النمو الاقتصادي في المستقبل القريب في السويد. طبعا نحن من الدول الثلاث الأعلى على مستوى العالم في مؤشر التكنولوجيا، نأتي بعد سويسرا على ما أعتقد، والابتكار أمر مهم جدا في السويد، لأننا سنحتاج للابتكارات من أجل أن نحل المشاكل التي تواجهنا. ولهذا الكثير من التركيز والجهود موجهة نحو الابتكار والاقتصاد المعرفة ودعم رواد الأعمال في الذين يعملون في هذا الجزء من الاقتصاد. إذن هذه الأمور التي ستدفع الاقتصاد قدما. السيد جوني كولين، محلل اقتصادي ومؤسس شركة فاري للاستشارات المالية، شكرا جزيلا لك.